بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع. وصلنا إلى باب الاستنجاء. تفضل اقرأ. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين. باب الاستنجاء. من نجوت الشجرة أي قطعتها فكأنه قطع الأذى. والاستنجاء إزالة خارج من سبيل بماء أو إزالة حكمه بحجر أو نحوه. ويسمى الثاني استجمار من الجمار وهي الحجارة الصغيرة. جميل. طبعا المصنف هنا رحمه الله بدأ بتعريف الاستنجاء في اللغة والاصطلاح، فقال من نجوت الشجرة أي قطعتها فكأنه قطع الأذى. طبعا الاستنجاء، مصطلح الاستنجاء يشمل الاستنجاء والاستجمار، فهذا المصطلح يدخل فيه الاستنجاء والاستجمار، وإنما عبر بالاستنجاء تغليبا. ويسمى عند الفقهاء بتسميات متعددة، فمنهم من يسميه بباب قضاء الحاجة، ومنهم من يسميه باب التخلي، ومنهم من يسميه باب الاستطابة. وهذه المسميات تجد بعض الفقهاء يسميه بهذا المسمى أو بذاك، وبعض هذه المسميات هي في المتون الحديثية. قال الاستنجاء إزالة خارج من سبيل بماء. طبعا السبيل قبلا أو دبرا أصليا، فهم قيدوه بالقبل أو الدبر الأصلي. فإذا كان هناك قبل أو دبر غير أصلي فهم لا يطلقون عليه استنجاء، وإنما يسمونه إزالة نجاسة. ولذلك قال هنا من سبيل، يعني أصلي قبلا كان أو دبرا بماء. وفي غير الأصلي يجزئ الماء، لكنه لا يسمى استنجاء بل يسمى إزالة نجاسة. قال أو إزالة حكمه بحجر أو نحوه. لماذا لما جاء إلى الاستجمار قال إزالة حكمه؟ أي نعم. ولأن الاستجمار على المذهب كما ذكرنا سابقا مبيح وليس برافع. والمعلوم أن الاستجمار يبقى شيء من النجاسة بمحلها لا يزيلها إلا الماء، ولكنه معفو عنها. ولذلك المصنف هنا سيتكلم أظن في آخر هذا الفصل عن حكم الاستنجاء والاستجمار وأنه واجب، وهذا عند الجمهور خلافا للحنفية الذين يرون أنه ليس بواجب. طيب، ما قولهم في هذه النجاسة؟ قالوا أن هذه نجاسة بمحلها فهو معفو عنها. ولذلك حتى في الروض سنقرأ في نهاية هذا الفصل أنه يقول إنما يجب إذا أراد الصلاة ونحوها. فمثلا لو أن إنسانا قضى حاجته فعل مقتضى هذا الكلام أنه لا يجب عليه أن يستجمر إلا إذا أراد صلاة أو نحوها مما تشترط له الطهارة، كقراءة في المصحف أو طواف أو نحوه. تفضل. يستحب عند دخول الخلاء ونحوه، وهو بالمد الموضع المعد لقضاء الحاجة. قول بسم الله لحديث علي ستر ما بين الجن وعورات بني آدم. ستر ما بين الجن وعورات بني آدم إذا دخل الكنيف أن يقول بسم الله. رواه ابن ماجه والترمذي وقال ليس إسناده بالقوي. أعوذ بالله من الخبث بإسكان الباء. قال القاضي عياض وهو أكثر روايات الشيوخ وفسره بالشر. والخبائث الشياطين فكأنه استعاذ من الشر وأهله. قال الخطابي وهو بضم الباء وهو جمع خبيث، والخبائث جمع خبيثة فكأنه استعاذ من ذكرانهم وإناثهم. طبعا هنا بدأ في ذكر المستحبات عند دخول الخلاء. قال يستحب عند دخول الخلاء، وعند هنا أي قبل، فسرت بمعنى قبل الدخول. قال ونحوه. لماذا أتى بهذه اللفظة عند دخول الخلاء ونحوه؟ إيش اللي نحو دخول الخلاء؟ أيوة، أي موضع معد آخر. لو كان في صحراء مثلا فيكون الموضع الذي سيقضي فيه حاجته هو هذا الموضع الذي سيذكر فيه هذا الذكر. قال وسمي الخلاء بذلك، قالوا لأن الإنسان يخلو فيه عن غيره، أو لأنه يتخلى فيه من المؤذي.
ثم ذكر الحكم الأول التسمية، واستدل على ذلك بحديث علي رضي الله عنه، وهذا الحديث كما ذكر المصنف هنا قال ليس إسناده بالقوي. عليكم السلام ورحمة الله. وقد حسنه الحافظ ابن حجر رحمه الله وصححه الألباني. وأما حكم التسمية هنا عند دخول الخلاء فقد حكي الإجماع عليها، على مشروعيتها، يعني التسمية هنا الإجماع محكي على مشروعيتها. قال أعوذ بالله من الخبث بإسكان الباء والخبائث، ثم بين تعريف الخبث والخبائث. قال القاضي عياض هو أكثر روايات الشيوخ. طبعا تجد هنا أن المصنف أحيانا، وهذا مما يمكن يدرس في منهج أيضا البهوتي رحمه الله، أنه ينقل عن غير فقهاء الحنابلة. فنجد مثلا في ما أدري في الدرس هذا أو في درس ماضي نقل عن ابن حجر الهيتمي، وهنا نقل عن القاضي عياض. بن حجر الهيتمي من فقهاء الشافعية، والقاضي عياض من فقهاء المالكية، فهو ينقل عن غير فقهاء المذهب في مواضع، خاصة في مواضع التفسير، تفسير اللفظ ونحوه مما يحتاج إليه. قال الشياطين فكأنه استعاذ من الشر وأهله. وقال الخطابي، وأيضا الخطابي من فقهاء من؟ الشافعية. الخطابي من فقهاء الشافعية المتقدمين، صاحب المعالم، معالم السنن وغيرها. قاله بضم الباء وهو جمع خبيث، والخبائث جمع خبيثة، فكأنه استعاذ من ذكرانهم وإناثهم. هنا مسألة، هل هناك فرق بين المسنون والمستحب؟ لأنه سيذكر في بعضها مسنون وبعضها مستحب وكذا. طبعا بعضهم يتفضل. أيوة بتعليل، أي بتعليل، يعني ينسبون هذا للشيخ بن عثيمين، لكني وقفت عليه على كلام المتقدم للحجاوي رحمه الله، فيقول في حواشي التنقيح المسنون ما ثبت بدليل، والمستحب ما ثبت باجتهاد أو قياس. فنجد أن هذا التفريق الذي ذكره الشيخ بن عثيمين رحمه الله في الشرح الممتع نقله أيضا عن غيره رحمه الله. تفضل الشيخ. واقتصر المصنف على ذلك تبعا للمحرر والفروع وغيرهما لحديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، متفق عليه. وزاد في الإقناع والمنتهى تبعا للمقنع وغيره الرجس النجس الشيطان الرجيم لحديث أبي أمامة لا يعجز أحدكم إذا دخل مرفقه أن يقول اللهم إني أعوذ بك من الرجس النجس الشيطان الرجيم. ويستحب أن يقول عند خروجه منه أي من الخلاء ونحوه غفرانك، أي أسألك غفرانك من الغفر وهو الستر لحديث أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال غفرانك. طيب. قال واقتصر المصنف على ذلك. على ماذا ذلك؟ أيوة اللفظ اللي هو أعوذ بالله من الخبث والخبائث. نعم. قال تبعا للمحرر والفروع. وتعرفون المحرر هو كتاب من؟ نعم مجد الدين أبي البركات بن تيمية اللي هو جد شيخ الإسلام، والفروع لابن مفلح. ثم استدل بحديث أنس والحديث متفق عليه. ثم قال وزاد في الإقناع والمنتهى تبعا للمقنع وغيره الرجس إيش؟ النجس. طبعا يقولون إذا أتبعت فهي تكون بالإسكان، تقول الرجس النجس. أما إذا فرقت فيقال الرجس ويقال النجس. أما بالإتباع فيقال الرجس النجس. قال الشيطان الرجيم. ثم استدل بحديث أبي أمامة، وهذا الحديث مضعف، وأيضا ضعفه الإمام البوصيري وضعفه الألباني. ثم ذكر المستحب الثالث، قال أن يقول عند الخروج من الخلاء غفرانك، أي أسألك غفرانك. وقال من الغفر وهو الستر لحديث أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال غفرانك. طيب، ذكر أهل العلم العلة أو السبب لماذا يقول الإنسان إذا خرج من الخلاء غفرانك. ما هي الحكمة من ذلك؟ تفضل. جميل، قيل هذا وقيل أيضا. تفضل. أيوة، يتذكر فضل الله سبحانه وتعالى عليه وتقصيره
جنبه جل وعلا. ولذلك قيل التوبة من تقصيره في شكر الله على ما من به عليه من التخلص من هذا المؤذي. وقيل، ذكر الشيخ، تذكر للأذى المعنوي وهو الذنوب والمعاصي. وقيل يقول غفرانك لتركه الذكر، لتركه ذكر الله أثناء الخلاء. تفضل يا شيخ. سن له أيضا أن يقول الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني، لما رواه ابن ماجه عن أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. يستحب له تقديم رجله اليسرى دخولا، أي عند دخول الخلاء ونحوه من مواضع الأذى. ويستحب له تقديم اليمنى رجليه خروجا عكس مسجد ومنزل ولبس نعل وخف، فاليسرى تقدم للأذى واليمنى لما سواه. وروى الطبراني في المعجم الصغير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمنى وإذا خلع فليبدأ باليسرى، وعلى قياسه القميص ونحوه. جميل. ذكر هنا المستحب الرابع وهو قول الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني، واستدل على ذلك بالحديث عن أنس، وهذا الحديث في إسناده أيضا مقال، ولكنه ثبت موقوفا عن أبي الدرداء رضي الله عنه وغيره. وذكر المستحب الخامس تقديم اليسرى عند الدخول واليمنى عند الخروج، ثم قال ونحوه من مواضع الأذى. قال يستحب له تقديم رجله اليسرى دخولا، أي عند دخول الخلاء، ونحوه من مواضع الأذى. قالوا كالتمخط والرعاف وفي المقبرة والمزبلة وغيرها. وإذا كان في الصحراء فكيف يفعل؟ يقدم رجله اليسرى إلى موضع جلوسه. قالوا يقدم رجله اليسرى إلى موضع جلوسه ويقدم يمناه عند منصرفه إذا كان في صحراء أو فضاء وليس في ما نسميه الآن بالحمام ونحوه. قال ويستحب له تقديم يمنى رجليه خروجا. قالوا أيضا تقدم في المشاعر ونحوها من المواضع الفاضلة عكس مسجد ومنزل ولبس نعل وخف. ثم ذكر ضابط هنا قال فاليسرى تقدم للأذى واليمنى لما سواه. والأذى معناه ما تستكرهه النفس فتقدم فيه اليسرى، وما لا تستكرهه النفس فتقدم فيه اليمنى. ثم قال وروى الطبراني في المعجم الصغير واستدل بالحديث عن أبي هريرة. والحقيقة أن هذا الحديث كما أشار إليه في الحاشية أنه متفق عليه، يعني هو عند البخاري وعند مسلم. هذه 6 مستحبات. تفضل. يستحب له اعتماده على رجله اليسرى حال جلوسه لقضاء الحاجة، لما روى الطبراني في المعجم والبيهقي عن سراقة بن مالك أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتكئ على اليسرى وأن ننصب اليمنى. نعم. وهذا المستحب السابع وذكر المصنف دليله، وفي سنده أيضا كلام لأهل العلم. وذكروا أيضا من أدلة استحبابه أن فيه تكريما لليمين وأنه أسهل لخروج الخارج، يعني تعليل. ذكروا من العلل التي تقتضي الاستحباب والمشروعية في هذا الأمر أن فيه تكريما لليمين وأنه أسهل لخروج الخارج. والحقيقة أن هذه المسألة قد اتفق على استحبابها الأئمة الأربعة، كلهم اتفقوا على استحباب الاعتماد على الرجل اليسرى. نعم. ويستحب بعده إذا كان في فضاء حتى لا يراه أحد لفعله صلى الله عليه وسلم، رواه أبو داود من حديث جابر. ويستحب استتاره. هذا المستحب الثامن البعد، واستدل عليه بفعله صلى الله عليه وسلم. ويستدل عليه أيضا بحديث المغيرة وهو الصحيح فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توارى عني فقضى حاجته. ويستحب استتاره لحديث أبي هريرة قال من أتى الغائط فليستتر، رواه أبو داود. وارتياده لبوله. وهذا المستحب التاسع وهو الاستتار، واستدل عليه بحديث أبي هريرة من أتى الغائط فليستتر. والعلماء هنا يقولوا الاستتار نوعان: استتار واجب وهو ستر العورة، واستتار مستحب وهو ما زاد على العورة بحيث لا يرى بدنه. ولذلك جاء في الصحيح عند مسلم عن عبد الله بن جعفر قال كان أحب ما استتر به رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته هدف أو حائش نخل، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يستتر حتى لا يرى بدنه.
فهذا الاستتار حتى لا يرى بدن الإنسان هذا مستحب. أما المقدار الواجب فهو ستر العورة. والمصنف هنا رحمه الله لا يتكلم عن المقدار الواجب، إنما يتكلم عما زاد على ذلك. وارتياده لبوله مكان الرخوة بتثليث الراء لينا هشا بحديث إذا بال أحدكم فليرتد لبوله، رواه أحمد وغيره. فليرتد لغيره، رواه أحمد وغيره. طيب، هذا المستحب العاشر ارتياد مكان رخو عند قضاء الحاجة. قال بتثليث الراء، شو المقصود؟ أيوة، بتثليث الراء يعني يقال رخوا. ثم استدل على ذلك بهذا الحديث. وهناك حديث آخر في الصحيح يمكن أن يستدل به على هذا، وهو حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. طبعا هذا يستدل به على جواز البول قائما، ويستدل به على الارتياد، لأن السباطة ما معناها؟ أي المزبلة التي تكون مجمع النفايات أو القمامة، فهي تكون رخوة. وبعضهم قال ما يجمع من كنس المنازل، السباطة ما يجمع من كنس المنازل. وهذا المستحب اللي هو الارتياد للبول وأن يقصد الإنسان مكان الرخوة نقل النووي رحمه الله الإجماع عليه. وفي التبصرة ويقصد مكان علوا ولعله لينحدر عنه البول، فإن لم يجد مكان الرخوة ألصق ذكره ليأمن بذلك من رشاش البول. هذا المستحب 11 أن يقصد مكانا عاليا أو مرتفعا. قال وفي التبصرة، وهي لأبي محمد الحلواني من فقهاء الحنابلة، وذكر العلة من سبب أن يكون مرتفعا، قال لينحدر عنه البول. قال فإن لم يجد مكانا رخوا لصق ذكره ليأمن بذلك من رشاش البول. نعم. ويستحب مسحه أي أن يمسح بيده اليسرى إذا فرغ من بوله من أصل ذكره، أي من حلقة دبره، فيضع أصبعه الوسطى تحت الذكر والإبهام فوقه ويمر بهما إلى رأسه، أي رأس الذكر 3 لئلا يبقى من البول فيه شيء. ويستحب نتره بالمثنى 3 أي نتر ذكره 3 ليستخرج بقية البول منه الحديث إذا بال أحدكم فلينتر ذكره 3، رواه أحمد وغيره. ذكر هنا المستحب 12 و13. ف12 مسح الذكر من أصله 3، و13 النتر 3. والمصنف رحمه الله استدل على النتر بحديث إذا بال أحدكم فلينتر ذكره 3. وهذه المسألة مما اختلف الكلام فيها، وإن كان الأئمة الأربعة رحمهم الله على اعتبارها، ومنهم من يوجبها ومنهم من يستحبها. ففقهاء الحنفية والمالكية يرونها واجبة، اللي يسمونها السلت، المسح والنتر يرونه واجب. وفقهاء الشافعية والحنابلة يرونه مستحبا، وشيخ الإسلام يراه بدعة. ولذلك فإذا نظرت إلى رأي الأئمة الأربعة في هذه المسألة فإنهم متفقون على اعتبارها، وهم بين من يوجبها وبين من يستحبها. والذين يوجبونها يستدلون عليها بحديث، ما هو؟ حديث مشهور: أما أحدهما فكان لا يستنزه من بوله، أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على قبرين فقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستنزه من بوله. ولذلك رأى فقهاء الحنفية والمالكية أن هذا الأمر واجب، قالوا لأن فيه استنزاها من البول ويحقق هذا. ولذلك فيقال كما ذكره بعض فقهاء، أظن نسيته صاحب الكشاف ولا غيره، قال ينظر ما هو الأصلح، ينظر كل إنسان ما هو الأصلح له. فإنكم تعلمون أن من الناس من عنده مثلا بروستات ونحوها، والبروستات إذا تضخمت تؤدي إلى صعوبة خروج البول، فيحتاج إلى مثل هذا الأمر. وبعض الناس لا يحتاجه، فينظر إلى ما هو الأصلح في كل بحسبه. نعم. ولا يبالغ في الإنكار في هذه المسألة. واجتهاد شيخ الإسلام رحمه الله اجتهاد معتبر، وهو لن نتكلم نحن يعني في مقام شيخ الإسلام، لكن نريد أن نبين أصل المسألة أنها عند الأئمة الأربعة معتبرة. نعم. ويستحب تحوله من موضعه ليستنجي في غيره إن خاف تلوثا باستنجائه في مكانه لئلا ينجس. ويبدأ هذا المستحب 14 التحول. قال إن خاف تلوثا، فيفهم من هذا
هذا المنطوق، ومفهومه أنه إذا لم يخف التلوث فلا يتحول. قالوا وكذلك لا يتحول إن خاف حصول التلوث بسبب التحول، إن خاف أن يكون تحوله يعني يفضي إلى أن يتلوث فإنه لا يتحول. تفضل. ويبدأ ذكر وبكر بقبل بقبل لئلا تتلوث يده إذا بدأ بالدبر وتخير ثيب. نعم. يقول هذا المستحب 15 البداءة بالقبل في حق الذكر والبكر. نعم. قالوا أما الثيب فإنها تخير، وهذا أيضا من الاجتهاد في هذه المسألة، لأنهم يقولون الثيب لم يعد عندها شيء يحول دون تحقق هذا منها. نعم. انتهى المصنف رحمه الله من الكلام على المستحبات وذكرها في 15 مستحبا، وسيتكلم الآن عن المكروهات. تفضل. ويكره دخوله أي دخول الخلاء ونحوه بشيء فيه ذكر لله تعالى غير مصحف فيحرم إلا لحاجة لا دراهم ونحوها وحفظ للمشقة، ويجعل فص خاتم يحتاج للدخول به بباطن كف يمنى. نعم. هذا المكروه الأول، قال أن يدخل الخلاء أو نحوه بشيء فيه ذكر الله، وفي المنتهى قال بشيء فيه اسم الله، في منتهى الإرادات قال بشيء فيه اسم الله. وأيهما أعم؟ ذكر ولا اسم؟ لا، يظهر لنا الاسم، بشيء فيه اسم الله أعم. نعم. طيب ما هي أدلة ذلك؟ قالوا الدليل على ذلك أن هذا من تعظيم شعائر الله، وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء نزع خاتمه. وقالوا الخلاء موضع إهانة، فلا يناسبه الدخول بشيء فيه اسم الله أو فيه ذكر الله. ثم قال إلا لحاجة، فاستثنى الحاجة. وتعرفون أن القاعدة اللي ذكرناها أكثر من مرة أنه عند وجود الحاجة يزول الحكم على الشيء بأنه مكروه. قال لا دراهم ونحوها. الدراهم ونحوها النقود التي معنا فهي مستثنى بنص الفقهاء. وحرز، وش المقصود بالحرز هنا؟ أي الحرز من القرآن، نضبطه من القرآن، وليس المقصود الحرز مطلقا، إنما هو من القرآن، لأن المذهب يسهل فيه للمشقة. قالوا يعني لأن إخراج المشقة هذا تعليل لكونه يجوز له الدخول بالدراهم والحرز وليس فقط الحرز. نعم. ثم قال ويجعل فص خاتم احتاج للدخول به بباطن كف يمنى. بباطن يعني يجعله من جهة الباطن اليد حتى لا يكون ظاهرا بينا. نعم. ويكره استكمال رفع ثوبه قبل دنوه أي قربه من الأرض بلا حاجة فيرفع شيئا فشيئا، ولعله يجب إن كان ثم من ينظره، قاله في المبدع. ويكره. طيب، هذا المكروه الثاني وهو استكمال رفع ثوبه قبل دنوه. طبعا أولا محله إذا بال قاعدا لا قائما، محل هذا المكروه أنه إذا بال قاعدا. ثم قالوا إن كان هناك حاجة فلا كراهة. قالوا كأن يكون الإنسان يخاف أن يسبقه البول فيستكمل رفع الثوب بشكل سريع، فهذا لا إشكال. ثم قال ولعله يجب، ولعله اللي هو رفع الثوب إن كان ثم من ينظره، يعني يرفعه ولا يتركه؟ يرخيه. أحسنت، يرخيه حتى لا يشاهده غيره. نعم. يكره كلامه فيه ولو برد سلام. طبعا هذا بناء على قاعدة المذهب أنهم يحرمون كشف العورة ولو لم يكن ثم ناظر، يحرمون كشف العورة على الإنسان ولو لم يكن ثم ناظر ينظره. نعم. طبعا إلا أمام الزوجة وأمام الأمة التي كانت قديما موجودة. نعم. ويكره كلامه فيه ولو برد سلام، وإن عطس حمل بقلبه، ويجب عليه تحذير ضرير وغافل عن هلكه، وجزم صاحب النظم
بتحريم القراءة في الحش وسطحه وهو متوجه على حاجته. هذا المكروه الثالث قال كلامه أثناء قضاء الحاجة، يعني يكره أن يتكلم أثناء قضاء الحاجة. قالوا سواء كان الكلام واجبا أو مستحبا أو مباحا فهو يكره. طبعا سيأتي الاستثناء، إذا كان الكلام لتحذير ضرير صار واجبا وخرجنا من الكراهة، وإن كان الكلام لحاجة خرجنا من الكراهة إلى الإباحة. فهنا طبعا استدلوا على ذلك بأن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه رجل وهو يقضي حاجته فلم يرد عليه السلام، فترك النبي صلى الله عليه وسلم رد السلام الواجب دليل أنه لا يترك الواجب إلا لأمر يقتضي ذلك، إلا لأمر يقتضي ذلك. ثانيا قالوا أن ذلك يفضي إلى تأخير إيش؟ أيوة، وهذا مكروه، إلى تأخيره وهذا مكروه. ثم قال ويجب عليه تحذير ضرير وغافل عن هلكة. الضرير هو الأعمى، ومن كان غافلا فيحذر أيضا. وجزم صاحب النظم وهو ابن عبد القوي، وقد ذكرنا أنه صاحب النظم الذي نقرأه، وله نظم في الفروع الفقهية مطول، وله نظم في الآداب في 1000 بيت تقريبا، وهذا الكتاب الذي نقرأه بين الأذان والإقامة مختصر من نظمه في الآداب. قال وجزم صاحب النظم طبعا بتحريم القراءة في الحش وسطحه وهو متوجه على حاجته. ايش معنى هذه العبارة وهو متوجه؟ وهو يعني التحريم يتوجه أنه إذا كان يقضي حاجته. والتوجيه هنا عند صاحب الروض موجود أيضا في المبدع، وموجود في غاية المنتهى وغيرها، وهذه محل يعني للبحث أيضا. إذا قيل وهذا متوجه وهذا يتوجه تجد مثل هذه العبارات وهذه الألفاظ موجودة عند الفقهاء. تفضل. ويكره بوله في شق بفتح الشين ونحوه كصرب وهو ما يتخذه الوحش والذئب بيتا في الأرض. ويكره أيضا بوله في إناء بلا حاجة. طيب، ذكر هنا المكروه الرابع، قال ويكره بوله في شق. قالوا ولو كان هذا الشق معلوم السبب، يعني ولو كنت تعرف ما هو السبب الذي أوجد هذا الشق فإنهم يكرهون هذا. ونحوه كسرب، والسرب عرفه قال ما يتخذه الوحش والدبيب بيتا في الأرض. ويستدلون على ذلك بأدلة، يستدلون بحديث لا يبولن أحدكم في جحر رواه النسائي وفي سنده مقال. ويستدلون أيضا قالوا بأن هذه الشقوق والأسراب هي موطن ومسكن للجن. وروي أن سعد بن عبادة بال في شق فما فرغ من بوله حتى قتلته الجن، وسمعوا هاتفا يهتف نحن قتلنا سيد الخزرج سعد بن عبادة ورميناه بسهمين فلم نخطئ فؤاده. وهذا أيضا في سنده كلام، لكن نحن نذكر ما يستدل به المذهب، ولا يلزم أن يكون كل ما استدل به المذهب صحيحا. وأنتم تعرفون أن من مذهب الإمام أحمد رحمه الله من أصول مذهب الاستدلال بالحديث حتى وإن كان ضعيفا إذا وجد له شواهد وقرائن تقويه. ولكن هذه المسألة الإجماع محكي عليها حكاه النووي أيضا، فتجد أن الأحاديث فيها ضعيفة والإجماع قائم فيها. فمسألة كراهة البول في شق وسرب حكى النووي رحمه الله الإجماع على كراهتها. قال ويكره أيضا بوله في إناء بلا حاجة. واستدلوا على ذلك بحديث عبد الله بن يزيد مرفوعا لا ينقع بول في طست في البيت فإن الملائكة لا تدخل بيتا فيه بول منتقع. وهذا أخرجه الطبراني وحسن الهيثمي بإسناده. وإن كان بعض الفقهاء وهي رواية في المذهب لا يكرهون البول في الإناء، ويستدلون على ذلك بما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان له قدح من عيدان تحت سريره يبول فيه بالليل. وأجاب بعضهم بأن هذا كان لزمن وفترة يسيرة تقتضيها حاجة النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا يخرج، وعند الصباح يفرغ هذا الإناء. ومحل الكلام في هذه المسألة وفي الكراهة وليس في التحريم. نعم. مستحم غير مقيل أو مبلط ومس فرجه أو طيب، هذا أيضا مكروه سادس، أن يبول في مستحم، والمستحم مكان الاغتسال والوضوء.
هذا المستحم غير مقير يعني مطلي بالقار. فأما المستحمات اللي عندنا اليوم اللي هي مبلطة فهي لا تأخذ هذا الحكم، ولذلك قال أو مبلط. قالوا لأن الأرض تتشرب النجاسة، واستدلوا على ذلك بحديث قالوا أن رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يمتشط أحدنا كل يوم أو يبول في مغتسله أخرجه أبو داود والنسائي بسند صحيح. تفضل. ومس فرجه أو فرج زوجته ونحوها بيمينه هذا المكروه السابع. قال ومس فرجه أو فرج زوجته ونحوها بيمينه، قيده بعضهم حال بوله، يعني يكون المس حال بوله. قالوا إلا عند الضرورة أو الحاجة، فالضرورة كمقطوع اليد، والحاجة كمن يكون به جرح بيده ونحوه، فهذه مواضع استثناء. نعم. بيمينه ويكره استنجاؤه واستجماره بها، أي بيمينه، لحديث أبي قتادة لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، متفق عليه. هذا المكروه الثامن أن يستنجي أو يستجمر بيمينه، واستدلوا على ذلك بحديث أبي قتادة ومتفق عليه لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول. قالوا وإكراما لليمين. وهل النهي مطلقا أو حال البول؟ على المذهب أنه إيش؟ مطلقا. نعم. وفي رواية أخرى أنه حال بوله. تفضل. واستقبال النيرين أي الشمس والقمر لما فيهما من نور الله تعالى. هذا المكروه التاسع استقبال النيرين. قالوا يكره أن يستقبل الإنسان عند قضاء حاجته النيرين، والنيران هما الشمس والقمر. ولماذا؟ قالوا لما فيهما من نور الله، وليس المقصود أن الذي فيهما هو نور الله، إنما فيهما نور مخلوق. وهذا التعليل عليل، ولذلك بعضهم قال التعليل الأوضح والأصوب أن يقال بأن استقبال النيرين يفضي إلى وجود نور، يفضي إلى رؤية العورة المغلظة، يعني أن الإنسان إذا كان باتجاه الشمس أو القمر فوجود النور عليه يفضي إلى أن تشاهد هذه العورة. وإن كان صاحب الإنصاف وهو المرداوي قال في كتابه وظاهر كلام أكثر الأصحاب عدم الكراهة. لماذا؟ قالوا لأن مقتضى إذا منعنا الإنسان أن يستقبل القبلة حال القضاء الحاجة ويستدبرها، فلا بد أن يستقبل أحد النيرين أو يستدبر. نعم. ويحرم استقبال القبلة واستدبارها حال قضاء الحاجة في غير بنيان، لخبر أبي أيوب مرفوعا إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا، متفق عليه. ويكفي انحرافه عن جهة القبلة وحائل ولو كمؤخرة رحل، ولا يعتبر القرب من الحائل، ويكره استقبالها حال الاستنجاء ويحرم. نعم. طيب، هذا المكروه الآن بدأ في المحرمات، انتهى من المكروهات وبدأ في الكلام على المحرمات، ذكر 9 مكروهات، ثم قال ويحرم عند قضاء الحاجة استقبال القبلة واستدبارها، طبعا مطلقا على المذهب في البنيان، أنه عند كون الإنسان في البنيان فإنه يحرم عليه أن يستقبل القبلة أو يستدبرها. واستدلوا بحديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. أما في غير البنيان فما الذي يحرم عند المذهب؟ يجوز يعني في غير البنيان. في البنيان أي نحن نتكلم الآن أنه يحرم الاستقبال والاستدبار في غير البنيان، صحيح؟ طيب، وفي البنيان المذهب، كلام المذهب ايش تفهم منه؟ الجواز. نعم. فهم يمنعون الاستقبال والاستدبار في غير البنيان مطلقا، يحرمونه، ويجيزونه في البنيان مطلقا الاستقبال والاستدبار. طبعا في رواية أخرى في المذهب وهم يجيزون ماذا؟ دون ويستدلون على ذلك بحديث ابن عمر رضي الله عنه
قال رقيت يوما على بيت حفصة أخت زوجة النبي صلى الله عليه وسلم، فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة، فالممنوع هو استقبال الكعبة، والجائز هو الاستدبار في غير البنيان، في البنيان آسف. إذن الآن عندنا مسألة حكم استقبال القبلة أو استدبارها، نقول إما أن يكون في البنيان أو في غير البنيان. فعند المذهب يجوز في البنيان مطلقا استقبال واستدبار، يعني معتمد المذهب، ويحرم في غير البنيان في الفضاء مطلقا استقبال أو استدبار. الرواية الثانية هم يحرمونه في الفضاء في غير البنيان مطلقا، وأما في البنيان في الرواية الثانية هي مختصة بالبنيان، فيمنعون الاستقبال ويجيزون الاستدبار، جمعا بين الحديثين، حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه وحديث ابن عمر. واضح المسألة هذه؟ قال بعد ذلك: ويكفي انحرافه عن جهة القبلة، يعني يكفي الانحراف اليسير يمنة أو يسرة. قال: وحائل ولو كمؤخرة رحل، قالوا وهو مقداره 3 أذرع، بمقدار 3 أذرع، ولا يعتبر القرب من الحائل، وقال بعضهم بل يقترب منه بمقدار السترة، يعني بمقدار سترة الصلاة تقترب من الحائل بهذا المقدار. ثم قال: ويكره استقبالها حال الاستنجاء. هل هذا الكلام متعارض مع اللي قبله ولا لا؟ هذا في الاستنجاء، اللي قبل قليل أثناء قضاء الحاجة، هم يفرقون بين أثناء قضاء الحاجة، أثناء قضاء الإنسان لحاجته، وبين حالة الاستنجاء، فهم حرموا الاستقبال والاستدبار حال قضاء الحاجة. أما في حال الاستنجاء انتهيت من قضاء الحاجة يعني وقت قضائك للحاجة، فإذا فرغت من قضائك للحاجة وبدأت في الاستنجاء فهم يكرهون ذلك ولا يحرمون. نعم تفضل. ويحرم لبثه فوق حاجته لما فيه من كشف العورة بلا حاجة وهو مضر عند الأطباء، ويحرم قوله وتغوطه في طريق. هذا المحرم الثاني، قال: ويحرم لبثه فوق حاجته. طبعا إيش معنى فوق حاجته؟ يعني زمانا ولا كيفية؟ كلاهما زمانا وكيفية. زمانا يعني أن يبقى وقتا زائدا على مقدار قضاء الحاجة، وكيفية يعني أن يكون لبثه فوق الخارج هذا، فمفهوم لو لبث بعيدا عنه فلا حرمة. ثم ذكر العلة، قال: لما فيه من كشف العورة بلا حاجة وهو مضر عند الأطباء. نعم. ويحرم قوله وتغوطه في طريق مسلوك مظل نافع، ومثله مشمس بزمن الشتاء، ومثله متشمس بزمن الشتاء متحدث الناس، وتحت شجرة عليها ثمرة لأنه يقذرها، وكذا في موارد الماء، وتغوطه بماء مطلقا. نعم. هذا المحرم الثالث، قال: ويحرم بوله وتغوطه، يعني قضاء البول أو الغائط في طريق مسلوك وظل نافع ومتشمس زمن الشتاء ومتحدث الناس المكان اللي يتحدثون فيه، وتحت شجرة عليها ثمرة ومورد الماء. ثم قال: وتغوطه بماء مطلقا. طبعا يستدلون على ذلك بحديث: اتقوا اللاعنين الذي يتغوط في طريق الناس أو في ظلهم. وجاء هذا الحديث في الصحيح، وجاء في غير الصحيح: اتقوا الملاعن الثلاث: البراز في الموارد، وقارعة الطريق، والظل. ثانيا قالوا أن في هذا إيذاء للناس، وقد نهى الله عن الأذى والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. فهذا أذى من جهة الرائحة وتضييق الطريق عليهم ووقوع النجاسة في ملابسهم أو في أبدانهم، فلا شك أن هذا فيه أذى. قال: وتحت شجرة عليها ثمرة. مفهومه أن الشجرة هذه إذا لم يكن لها ثمرة يجوز ولا ما يجوز؟ يجوز بقيد. أيوة، إذا لم تكن مستظل. فإذا لم يكن لهذه الشجرة ثمرة
جاز إذا لم تكن مستظلا، يعني إذا لم يستفد من ظلها. قال وتغوطه بماء مطلقا. عبارة مطلقا هنا تفهم منها أن التغوط في الماء ممنوع، قليلا كان الماء أو كثيرا، راكدا أو جاريا. قالوا لأنه يقدره ويمنع الانتفاع به، واستثنوا حالة واحدة من جواز التغوط في الماء اللي هو البحر، نصوا على هذا فقالوا إلا البحر لأنه ماء مستبحر لا يضره مثل هذا. طبعا ألحق بعض فقهاء الحنابلة بالنهي هنا البول والتغوط على ما نهي عن الاستجمال به كالروث والعظم وما اتصل بحيوان، وسيذكره المصنف. فكون الإنسان يتغوط أو يبول على هذه الأشياء التي يحتاجها الإنسان للاستجمار منهي عنه، ينهى مما نهي عن الاستجمار به، لأن هذه الأشياء منهي عن الاستجمار به. ولذلك سيأتي في ضوابط ما يجوز الاستجمار به ألا يكون منهيا عنه. وذكروا مما ينهى الاستجمار به الروث والعظم والمتصل بالحيوان وما له حرمة وغير ذلك. تفضل. ويستجمر بحجر أو نحوه ثم يستنجي بالماء لفعله صلى الله عليه وسلم. رواه أحمد وغيره من حديث عائشة وصححه الترمذي. فإن عكس بوله ويجزئه الاستجمار حتى مع وجود الماء، لكن الماء أفضل إن لم يعد أن يتجاوز الخارج موضع العادة، مثل أن ينتشر الخارج على شيء من الصفحة أو يمتد إلى الحشفة امتدادا غير معتاد، فلا يجزئ فيه إلا الماء كقبلي الخنثى المشكل ومخرج غير فرج وتنجس مخرج بغير خارج، ولا يجب غسل نجاسة وجنابة بداخل فرج ثيب، ولا داخل حشفة أقلف غير مفتوق. نعم. هذه مسألة الاقتصار على الاستجمار أو الاقتصار على الاستنجاء أو الجمع بين الاستنجاء والاستجمار، وهي ثلاثة مراتب. قال أما الاقتصار على الاستجمار فهو جائز، ويستدلون على ذلك بأن النبي صلى الله عليه وسلم فعله، وجاء في الحديث أنه أتي بروثة فألقاها وقال إنها ركس يعني نجس، فدل على أنه ماذا؟ أنه استجمر صلى الله عليه وسلم. والإجماع جائز على الاقتصار على الاستجمار حتى ولو كان الماء موجود. نعم، فيجوز للإنسان أن يستجمر بالحجر ونحوه ولو كان الماء موجودا. الاقتصار على الماء أيضا، وهذا من فعله صلى الله عليه وسلم كما في الحديث: كنت أحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء، فيستنجي بالماء. الحالة الثالثة الجمع بين الاستجمار والاستنجاء، وهذه أكمل الحالات. وشو حديث عائشة اللي أشار له المصنف؟ قال لفعله صلى الله عليه وسلم، رواه أحمد وغيره من حديث عائشة. حديث عائشة أنها قالت: مرن أزواجكن أن يتبعن الحجارة الماء فإني أستحييهم وإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله. مرن أزواجكن أن يتبعن الحجارة الماء فإني أستحييهم وإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله. وأيضا جاء في حديث عائشة في قول الله جل وعلا في أهل قباء: فيه رجال يحبون أن يتطهروا، قالت: كانوا يتبعون الحجارة الماء. نعم. ثم قال: ويجزئه الاستجمار حتى مع وجود الماء لكن الماء أفضل. ثم قال: إن لم يعد يعني يتجاوز الخارج موضع العادة، كأنه يريد أن يقول متى يجزئه أن يقتصر على الاستجمار فقط. قال: بشرط أو بقيد ألا يكون الخارج متجاوزا لموضع العادة، يعني ألا ينتشر الخارج، سواء كان الخارج غائطا أو بولا. فأما إذا انتشر الخارج، طبعا شيخ الإسلام في شرحه العمدة قال بالنسبة للغائط أن ينتشر إلى نصف الألية فأكثر، والبول إلى نصف الحشفة فأكثر. هذا ضبطه شيخ الإسلام بهذا الضابط. وشيخ الإسلام رحمه الله في شرحه للعمدة كان يسير على قواعد المذهب ويستدل لهم وينصر قولهم، ولا يعني يرجح
خارج المذهب. ثم لما جاء في الفتاوى وكذا تجد أنه رحمه الله كان يبسط المسألة ويناقش ويستدل ويعترض، وهذا ظاهر. يعني هذا من منهجية أهل العلم أنهم في الدرس والعرض والتحصيل يسيرون على مذهب وعلى كتاب وعلى طريقة، ولا يتوسعون في عرض الخلافات والاستدلالات. وإذا حصل الإنسان علما وصار لديه اطلاعا واسعا فلا بأس بعد ذلك أن ينظر في الأدلة ويرجح. فهذا هو صنيع الفقهاء المتقدمين والمتأخرين. ابن قدامة رحمه الله في كتابه المغني يسير في كثير من، يعني نستطيع أن نقول في غالب كتاب المغني هو يكرر رأي المذهب ويقول ولنا ولنا ولنا، ولا يمنع أنه في مواضع يقول والصحيح، فيصحح هو من عنده ويرجح. ولذلك جمعت اختياراته وآراءه رحمه الله في كتاب مستقل. قال هنا إن لم يعد أي يتجاوز الخارج موضع العادة، مثل أن ينتشر الخارج على شيء من الصفحة، وقلنا قيدها شيخ الإسلام بالنصف، أو يمتد إلى الحشفة وقيده بنصف امتدادا غير معتاد. فإذا حصل هذا، إذا تعدى الخارج موضع العادة، قال فلا يجزئ فيه إلا الماء. الآن الاستجمار ما يجزئ ما دام انتشر الخارج، لا يجزئ فيه إلا الماء. قال كقبلي الخنث المشكل. قالوا لأن أحد القبلين أصلي والآخر زائد، والأصلي يجزئ فيه الاستجمار، وغير الأصلي لا يجزئ فيه إلا إيش؟ لأنه من باب إزالة النجاسة، ذكرنا في أول الدرس. ولا يدرى أيهما الأصلي وأيهما الزائد، ولا بد أن يخرج من العهدة بيقين. فما دام هكذا فقلنا لا يجزئ فيه إلا الماء. ومخرج غير فرج. كيف ومخرج غير فرج؟ أحسنت، نعم أحسنت. من اللي يتكلم هنا؟ تفضل. أيوة أحسنت. لو فتح له في بطنه فتحة أو نحوها هذا معنى مخرج غير فرج، لأنه مخرج غير معتاد، والاستجمار إنما يكون في الموضع المعتاد. وتنجس مخرج بغير خارج منه. تنجس المخرج بغير خارج، هو قال بغير خارج، نحن نضيف منه، يعني الموضع هذا تنجس بنجاسة خارجية لم تخرج منه. نعم. فهذه الحالات الثلاث أو الحالات الأربع اللي ذكرها المصنف الآن، إذا تعدى الخارج الموضع المعتاد، وقبلي الخنث المشكل، والمخرج مخرج غير فرج، وتنجس بغير خارج منه، لا يجزئ فيها إلا الماء. قال ولا يجب غسل نجاسة وجنابة بداخل فرج ثيب. قالوا لأنه في حكم الباطن، ولا داخل حشفة أقلف غير مفتوق. قالوا بخلاف المفتوق لعدم المشقة. والأقلف ما معنى؟ غير المختوم الذي لم يختم. نعم تفضل. ويشترط للاستجمار بأحجار ونحوها كخشب وخرق أن يكون ما يستجمر به طاهرا مباحا منقيا غير عظم وروث ولو طاهرين، وطعام ولو لبهيمة، ومحترم ككتب علم، ومتصل بحيوان كذنب البهيمة وصوفها المتصل بها. ويحرم الاستجمار بهذه الأشياء وبجلد سمك أو حيوان مذكى مطلقا أو حشيش رطب. ويشترط للاكتفاء بالاستجمار 3 مسحات منقية فأكثر، إن لم يحصل ب3 ولا يجزئ أقل منها، ويعتبر أن تعم كل مسحة المحل، ولو كانت 3 بحجر ذي شعب أجزأت إن أنقت. وكيف ما حصل الإنقاء في الاستجمار أجزأ، وهو أن يبقى. يتكلم المصنف هنا رحمه الله عن شروط الاستجمار. قال ويشترط للاستجمار بأحجار ونحوها كخشب وخرق أن يكون ما يستجمر به طاهر. هذا الشرط الأول، أن يكون طاهرا. دليل اشتراط أن يكون طاهرا الحديث الذي ذكرناه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بروثة فألقاها وقال إنها ركس، يعني نجس، فدل أن غير الطاهر لا يجوز الاستجمار به. ولأن غير الطاهر لا يزيد المحل إلا نجاسة ولا يطهره. ثانيا قال مباحا يعني فلا يكون محرما، فالمحرم كالمغصوب ونحوه لا يصح الاستجمار به. وفي المذهب رواية أخرى
تفيد صحة الاستجمار به. ثالثا أن يكون منقيا، فغير المنقي لا يزيل النجاسة كالأملس الزجاج ونحوه، هذا لا يمكن أن يزيل النجاسة. الرابع ألا يكون منهيا عن الاستجمار به، طبعا هو قال غيره، فممكن نضع لها شرط أن نقول ألا يكون منهيا عن الاستجمار به. وما هي المنهيات التي نهي عن الاستجمار بها؟ ذكرها المصنف هنا، قال عظم وروث ولو طاهرين. قالوا لأن الطعام الطاهر والروث الطاهر طعام للجن ولبهائمهم، وقد جاء في الحديث عند مسلم عندما سألوه الزاد فقال لكم كل عظم ذكر اسم الله عليه يقع في أيديكم أوفر ما يكون لحما، وكل بعرة علف لدوابكم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تستنجوا بهما فإنها طعام إخوانكم. قال وطعام ولو لبهيمة، يعني حتى لو كان الطعام هذا يكون للبهائم فيمنع من الاستجمار به لأن فيه إهانة للنعمة. ومحترم ككتب علم، قالوا فإذا كانت هذه الكتب ليست بمحترمة ككتب السحر والطلاسم ونحوها، طلسمات اللي يسمونها، فهذه لا تمنع. قال ومتصل بحيوان، يعني كان متصل بالحيوان كذنب البهيمة وصوفها المتصل بها، فهذا أيضا لا يجوز الاستجمار به. ثم قال ويحرم الاستجمار بهذه الأشياء التي سبق، يعني يريد أن يبين ما الحكم، ما حكم الإنسان أن يستجمر بها. بين الحكم التكليفي وسكت عن الحكم الوضعي، يعني بين أنه يحرم. طيب لو حصل أن نستجمر بها لا يجزئه، على المذهب أنه لو استجمر بهذه الأشياء فإنه لا يجزئه، ويتعين عليه الماء، يتعين عليه الماء. قالوا إلا إذا استجمر بغير المنقي فيجزئ بكل منقي، إلا إذا استجمر بغير منقي فإنه يجزئ أن يستجمر بعده بكل منقي. يعني في هذه الأشياء التي منع من الاستجمار بها نقول يحرم عليه الاستجمار بها، ولو فعل واستجمر بها فإن استجماره ليس بصحيح ولا يجزئه ولا يصلي به ولا يستبيح به عباده. طيب وما الذي يجب عليه؟ قالوا يجب عليه الماء، يتعين عليه بعدها الماء إلا إذا استجمر بغير منقي، إلا إذا استجمر بغير منقي أجزأه بعد ذلك كل منق. طبعا في شرط، احنا ذكرنا 4 شروط، في شرط خامس أن يكون يابسا، أن يكون ما يستجمر به يابسا، ولم يذكر المصنف، وذكر في بعض المتون المختصرة كالأخصر وغيره والعمدة، قالوا أن يكون يابسا فلا يجوز برخو وندي. والشرط السادس وتقدم ذكره ممكن نضيفه هنا، ذكرنا قبل قليل، ألا يتجاوز الخارج موضع العادة. من شروط صحة الاستجمار ألا يتجاوز الخارج موضع العادة، فإن تجاوز الخارج موضع العادة كما ذكرنا لم يصح الاستجمار ووجب الماء. الشرط طبعا ذكر هنا، قال بهذه الأشياء وبجلد سمك أو حيوان مذكى مطلقا. أذن أنا الساعة خربانة، الساعة كم الحين؟ طيب. أو حيوان مذكى مطلقا دبغ أو لم يدبغ أو حشيش الرطب. وشوف هذه اللي أشرنا لها قبل قليل، أن يكون يابسا، قال لأن الاستجمار يمنع الانتفاع. ثم قال هذا الشرط السابع ويشترط للاكتفاء بالاستجمار 3 مسحات منقية فأكثر ولو بحجر ذي شعب. هذا الشرط السابع أن يكون الاستجمار ب3 مسحات منقية، لحديث سلمان رضي الله عنه في الصحيح نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول أو أن نستنجي بأقل من 3 أحجار. والحديث الآخر قال صلى الله عليه وسلم ائتني ب3 أحجار، قال فأكثر إن لم يحصل ب3، ولا يجزي أقل منها، يعني لا يجزئه أن يستجمر بأقل منها. ويعتبر أن تعم كل مسحة المحل، هذه قيود مهمة، لابد أن تكون هذه المسحة تعم المحل كله، فلا يمسح بعض المحل ويترك بعضه. قال ولو كانت 3 بحجر ذي شعب،
يعني لو كان حجر له 3 جهات فإن كل جهة منه بمثابة الحجر المستقل، فيعتبر هذا. أجزأت إن أنقت. ثم قال وكيفما حصل الإنقاء في الاستجمار أجزاء. وسيذكر الآن ضابط الإنقاء في الاستجمار وفي الاستنجاء. تفضل. أيوه. لا غير المنيع. تفضل. وكيفما حصل الإنقاء في الاستجمار أجزاء، وهو أن يبقى أثر لا يزيله إلا الماء، وبالماء عود خشونة المحل كما عود وبالماء عود خشونة المحل كما كان مع السبع غسلات، ويكفي ظن الإنقاء ويسن قطعه. طيب، هذا ضابط الإنقاء في الاستجمار وفي الاستنجاء. قال ضابط الإنقاء في الاستجمار أن يبقى أثر لا يزيله إلا الماء، وهذا ذكرنا قبل قليل، الشيخ سرحان أشار له بأنه نعم الاستجمار لا بد أن يبقى هناك أثر بالمحل لا يمكن أن يزول إلا بالماء. طيب، هذا الضابط مهم. وفي الماء، وما هو ضابط الإنقاء بالماء؟ عود المحل خشنا كما كان. وبعضهم لا يأتي بهذه اللفظة، يقول عود المحل كما كان، لأنهم ذكروا أن هذا ينتقض بالذي لا يكون محل عنده خشنة. نعم، قالوا مع السبع غسلات. وهنا إشارة من المصنف رحمه الله إلى شرط من شروط الاستنجاء. أيوة، لأنه لما ذكر شروط الاستجمار 7، طبعا هو ذكر هنا تقريبا 5 شروط أو 6 شروط، ذكر 6 شروط المصنف. الشرط قدمه اللي هو شرط ألا يتعدى الخارج موضع العادة، ثم ذكر 5 شروط وأضافنا الشرط أن يكون يابسا. شروط الاستنجاء أن يكون بماء طهور، وهذا فهم من الكلام السابق، ولذلك لم يذكره هنا. شروط الاستنجاء. ثانيا أن يكون ب7 غسلات، ففي المذهب أن النجاسة لا تزول إلا ب7 غسلات، ولذلك قال وبالماء عود المحل كما كان مع ال7 غسلات. وأضاف بعضهم شرطا ثالثا اللي هو الإنقاء اللي ذكره المصنف هنا، الإنقاء في الاستنجاء. فالاستنجاء له 3 شروط: أن يكون بماء طهور، وأن يكون ب7، وأن يتحقق الإنقاء. قال ويكفي ظن الإنقاء، يعني يكفي أن يظن أنه قد أنقى، لأن حصول اليقين متعذر أو متعسر، يعني كونه يتيقن أنه قد أنقى هذا متعذر. تفضل. يسن قطعه أي قطع ما زاد على 3 على وتر، فإن أنقى ب4 زاد 5 وهكذا. ويجب الاستنجاء بماء أو حجر ونحوه لكل خارج من سبيل إذا أراد الصلاة ونحوها، إلا الريح والطاهر وغير الملوث، ولا يصح قبل الاستنجاء بماء أو حجر ونحوه وضوء ولا يتيمم لحديث المقداد ولا تيمم وضوء ولا تيمم لحديث المقداد المتفق عليه، يغسل ذكره ثم يتوضأ، ولو كانت النجاسة على غير السبيلين أو عليهما غير خارجة منها صح الوضوء والتيمم قبل زوالها. طيب، قال ويسن قطع ما زاد على 3 على وتر، فإن أنقى ب4 وجوبا زاد 5 استحبابا. يعني لو لم يحصل الإنقاء ب3 فيزيد 4، ايش حكمها؟ تصير واجبة، فيزيد 5 حتى يقطع على وتر فيتكون مستحبة. قالوا لحديث من استجمر فليوتر، فمن فعل فقد أحسن ومن لا فلا حرج. ومن استجمر هنا بعض الفقهاء حمل الاستجمار هنا على ايش؟ على البخور، على الطيب. قالوا الاستجمار في الحديث بعضهم فهم منه هذا، موجود يعني في بعض شروح الحديث، لكن هو في الموضع هذا ألصق. من استجمر يعني استجمار المعروف، هذا اللي هو بابنا الذي نتكلم فيه، وليس الاستجمار الذي هو العود الطيب ونحوه. ثم قال ويجب استنجاء بماء أو حجر لكل خارج، وهذا ضابط مهم، أن الاستنجاء واجب لكل خارج. قال المصنف هنا من سبيل إذا أراد الصلاة، فلاحظ أنه قيده بقيد من سبيل وقيده إذا أراد الصلاة، فيفهم منه أن الاستجمار والاستنجاء لا يجب على الفور.
وذكرنا أنه إذا عبر بالاستنجاء فهو شامل الاستنجاء والاستجمار. قال إلا الريح لأنها طاهرة، والإجماع محكي على عدم وجوب الاستنجاء لها. هذا الأول. والثاني الطاهر كالمني والولد بلا دم. الطاهر الخارج الطاهر لا يجب له الاستنجاء، قالوا كالمني والولد بلا دم. ثالثا وغير الملوث، قالوا كالحصى والبعر الناشف ونحوه. ثم قال ولا يصح قبل الاستنجاء. هل يطلق على ما يخرجه الإنسان بعر؟ نعم، قد جاء في الحديث لما كانت قريش يعني في الشعب، نعم جاء في الحديث أظن من حديث حذيفة وغيره، قال حتى كنا نبعر بعر، يعني من شدة ما وجدوا من المشقة وعدم الأكل ونحوه. ولا يصح قبله أي قبل الاستنجاء بماء أو حجر وضوء ولا تيمم. فكأنه يقول لابد أن يتقدم الاستنجاء والاستجمار ثم يعقبه الوضوء أو التيمم، لحديث المقداد المتفق عليه يغسل ذكره ثم يتوضأ. قالوا وثم تدل على الترتيب. طبعا في رواية أخرى أنه يصح أن يتوضأ أو يتيمم ثم بعد ذلك يستنجي أو يستجمر، واستدلوا على ذلك بأنه جاء في بعض ألفاظ الحديث التقديم، توضأ واغسل ذكرك في بعضها. ولكن المستقر عليه المذهب لا، أنه أولا يستنجي أو يستجمر ثم يتوضأ أو يتيمم. قال ولو كانت النجاسة على غير السبيلين أو عليهما غير خارجة منهما صح الوضوء والتيمم قبل زوالها. النجاسة على غير السبيلين يعني في أي موضع في البدن، أو عليهما على السبيلين لكنها لم تخرج منهما، فإن الوضوء والتيمم يصح قبل إزالتها. طيب، بعد أن انتهينا من الكلام على باب الاستنجاء نشير إلى بعض الضوابط التي ذكرنا جملة منها، وهي أيضا مأخوذة من كلام المصنف. يجب الاستنجاء لكل خارج إلا الريح والطاهر وغير الملوث. يجوز الاستجمار ولو مع وجود الماء. يجب التنزه عن النجاسات. تقدم اليسرى للأذى واليمنى لما سواه. الاستتار مشروع عند قضاء الحاجة وغيرها. الاستتار مشروع عند قضاء الحاجة وغيرها. الإنقاء في الاستجمار أن يبقى أثر لا يزيله إلا الماء. والإنقاء في الاستنجاء عود المحل كما كان. أعيدها هذه الضوابط. يجب طبعا قد تشير لها في موضعها. يجب الاستنجاء لكل خارج إلا الريح والطاهر وغير الملوث. يجوز الاستجمار ولو مع وجود الماء. يجب التنزه عن النجاسات. الاستتار مشروع مطلقا عند قضاء الحاجة وغيرها. اليسرى تقدم للأذى واليمنى لما سواه. الإنقاء في الاستجمار أن يبقى أثر لا يزيله إلا الماء. وفي الاستنجاء عود المحل كما كان. طبعا إذا جيت إلى القواعد العامة تجد قاعدة المشقة تجلب التيسير حاضرة هنا، وتجد قاعدة اليقين لا يزول إلا بالشك موجودة، قاعدة الأمور بمقاصدها في النيات موجودة كذلك، وغيرها من القواعد الكبرى التي تجد تطبيقاتها متناثرة في ثنايا هذه الفروع الفقهية. نقف هنا، نكمل إن شاء الله باب السواك بعد صلاة العشاء.